ازيكم يا حلوين؟ النهاردة ان شاء الله هيكون معاكم كورس الصلصال الحراري كامل في ساعة واحدة، من اول الادوات لحد الاحتراف، خطوة بخطوة ان شاء الله. كل المنتجات اللي انتم ممكن تحتاجوها ان شاء الله. بعد الفيديو ده هتقدري ان انت تبدأي مشروعك بنفسك باكتر درجة احترافية ممكن. تعالوا اول حاجة نشوف الفرق ما بين الاير دراي وما بين الصلصال الحراري او عجينة السيراميك والصلصال الحراري. الاير دراي زي ما انتم شايفين كده بيكون متوفر منه الوان زي البيور وايت وزي الرصاصي والبني، والتعليمات بتاعته بتكون موجودة على ظهر العبوة. الاير دراي اشهر اسم ليه هو عجينة السيراميك، وبينشف في الشمس تقريبا من 24 ساعة ل 48 ساعة، ومش بيحتاج اي نوع من الخبز. لكن الاير دراي طبعا ليه عيوب هنتكلم عنها، عشان كده انا بستخدم الصلصال الحراري. الصلصال الحراري دايما هنلاقي مكتوب عليه ميك اند بيك، يعني اصنع واخبز، وبيكون مكتوب عليه تعليمات الخبز كمان بالفahrenheit وبالدرجة السيليزيوس ومدة الخبز بالظبط بالدقيقة. وكمان متوفر منه الوان كتير، وغالبا بيكون ناشف، يعني مهما حاولنا ان احنا نضغط عليه مش بيكون سهل التشكيل زي الاير دراي، بيكون سهل جدا. ولكن في نقطة مهمة قوي، وهي ان الاير دراي لو احنا فتحناه مرة واحدة لازم نحافظ عليه بطريقة كويسة جدا ونغلفه مرة تانية عشان هو بيبوظ من الهواء. لكن الصلصال الحراري احنا ممكن نقعد نستخدمه مدة طويلة جدا من غير ما يجراله اي حاجة. الصلصال الحراري بيكون متقسم غالبا لصوابع زي ما انتوا شايفين، وبتكون الصوابع دي رغم ان هي ناعمة وملساء لكن بتكون ناشفة والحروف بتاعتها بتكون خشنة. عشان كده احنا لازم لما نيجي نطري الصلصال بتاعنا او نستخدمه يكون على سطح املس، سواء السطح ده كان خشب او كان زجاج، وانا طبعا بفضل الزجاج او على حسب المتوفر عندك. الصلصال الحراري بيكون ناشف زي ما انتوا شايفين كده، لو حاولنا ان احنا نشكله في الوضع ده الموضوع بيكون مستحيل. عشان كده لازم ان احنا نطريه الاول وبعد كده نستخدمه. الالوان المتوفره من الصلصال الحراري بتكون كتير ومختلفه، واكتر لون هنستخدمه ان شاء الله غالبا هيكون اللون الابيض والبيج، وطبعا مش هنستغنى عن الالوان التانية. وما تنسوش ان بيكون مكتوب عليه كل تفاصيل الخبز بتاعته. تعالوا دلوقتي نشوف الادوات بتاعتنا، ونبدا بفرشه الاسنان، وان شاء الله هعرفكم استخدامها بالظبط. بعد كده عندنا مجموعه المونوكير، ومش لازم نجيبه غالي، وطبعا اهم حاجه عندي هو الشفاف علشان ده اللي هنلمع بيه المنتجات. بعد كده عندنا مجموعة التشكيل، ودي بيكون عبارة عن ناحيتين، اول ناحية منهم بتكون طرية زي ما انتوا شايفين علشان التشكيل، وتاني ناحية بتكون مليانة بانواع ومقاسات مختلفة من الدوائر او الكور المعدنية. عندنا كتر المصغرات، وده بيكون مدبب، وطبعا مش هنستغنى عن مبرد الاظافر، وهنشوف ان شاء الله هنعمل بيه ايه. مش هننسى الفرشة، وكمان علبة او باليتة الالوان المنفصلة، يفضل ان كل عين تكون منفصلة لوحدها، وقوالب تشكيل البسكوت، والنشابة الاكريليك مهمة جدا علشان هي ملساء وناعمة. ممكن اننا نحتاج امير، وكمان بنحتاج الملاقيط ومجموعات التشكيل العادية المتوفرة، ممكن تكون بلاستيك او معدن زي ما انتوا عايزين، ولكن المهم ان يكون فيها اشكال كتير، مش ضروري نبدأ بيها المشروع برضو. اذن الخشب او الشيش طاووق، وطبعا الحاجة المهمة قوي الاكسترودر، وان شاء الله هنشوف الاكسترودر او مكبس الصلصال هنقدر نستخدمه ازاي وهنعمل بيه ايه بالظبط في المنتجات الجاية، وهو حاجة عملية جدا وبنصح كلنا ان احنا نجيبها في الاول. بعد كده بنستخدم الوان الاكريليك، وان شاء الله هنشوف استخدامها بالظبط. وطبعا من الحاجات المهمه قوي بالنسبه لي هي الالوان الباستل او السوفت باستل، مسطره اشكال الفين، وممكن نشتري عيون او اشكال لعبه يعني لو استخدمناها. مش هننسى طبعا الحليات المعدنيه زي الميداليات، ودي حاجه مهمه قوي بالنسبه لي عشان هنعمل بيها حاجات كتير، وكمان الحلقان وبرده الدبابيس. تعالوا دلوقتي نعمل حاجة مهمة قوي، وهي ان نبدأ نبشر الالوان السوفت باستل. السوفت باستل دي الوان بتكون زي الطباشير، ودي اشهر الوان بنستخدمها في تلوين الصلصال الحراري، وده بيكون قبل الخبز لان هي مش بتتحرق. انا هنا هبدأ ابشر الالوان بالتدريج من الافتح للاغمق. فانا هنا بدأت ان انا ابشر اللون الاصفر الاول، وطريقة البشر بتكون عن طريق مبرد مش بتكون عن طريق مبشرة، عشان كده احنا قلنا اننا هنستخدم مبرد اظافر، وكل ما كان المبرد اقوى اكيد كل ما كانت النتيجة احسن. بنبشر الاول اللون الاصفر، وبعد كده اللون البرتقاني، وبنمشي بالتدريج من الافتح للاغمق علشان الالوان ما تبوظش بعض. وانا اتعمدت هنا ان انا الباليته بتاعتي تكون كذا عين، وكل عين منفصله عن التانية عشان لو اتقلبت ما يختلطوش على بعض. اخر لون انا بشرته هنا هو اللون الابيض، وانا استخدمت كميه كبيره جدا منه. طبعا انا بشرته على جنب مختلف عن اللي بشرت فيه اللون الاصفر والبني.
والكميه الكبيره اللي احنا بشرناها دي ان شاء الله هنشوف استخدامها ازاي في المنتجات اللي جايه. اهم حاجه زي ما اتفقنا ان كل واحده فيهم تكون في عين لوحدها علشان ما يختلطوش مع بعض. تعالوا بعد كده ان شاء الله نشوف هنستخدم كل حاجه فيهم ازاي. تقدروا تكملوا الالوان وتبشروا الوان تانية طبعا زي ما انتوا عايزين حسب استخدامكم، ولكن انا بالنسبه لي بفضل بس الاربع الوان دول زي الاصفر البرتقاني البني الابيض. يلا بينا. اول مشروع عندنا هو مشروع برطمان الحلويات، وده من المشروعات اللي شكلها بيبقى مغري جدا ولذيذ جدا والناس بتفتكرها حلويات حقيقيه. بنبدا المشروع ببرطمان بسيط سواء كان عندنا في البيت او احنا بنشتريه، بيكون ازاز وغطاه معدن زي ما احنا شايفين، مهم الغطا يكون معدن. بعد كده بنجيب صلصال لونه بيج، انا بفضل ان الارضيه تكون لونها بيج علشان تديني فرصه ان انا استخدم الوان تانية كتير. بنكسر منها حته، واول حاجه هتواجهنا ان الصلصال بيكون ناشف جدا، فبالتالي محتاجين اننا نطريه الاول، والتطريه بتكون عن طريق اننا بنعجنه كتير. طبعا انا سرعت الفيديو ده كتير قوي علشان يبان قدامكم ان هو بالسرعه دي، ولكن بصراحه الموضوع بياخد وقت. ممكن في البدايه كمان ايدك هتوجعك شويه، فهتحتاجي تستخدمي النشابه الاكريليك، بتكون ناعمه وبتفرده بطريقه حلوه جدا. بعد ما طريناه وفردناه وعملناه كمان على شكل دايره، بدانا نقيس المقاس على الغطا. هنفرد القطعة اللي عندنا دلوقتي لغاية ما نثبتها تماما على الغطا المعدن بتاعي. اوعوا تنسوا ان احنا محتاجين الغطا يكون معدن عشان نقدر ندخله الفرن، لان هو لو اي مادة تانية ممكن تسيح في الفرن. هنا انا ببدأ افرغ الهواء اللي موجود عن طريق ان انا كنت بعمل حفر صغيرة بايديا، وان انا اطلع منها اي هواء موجود تحت عشان اثبت الصلصال كويس على الغطا. بعد كده بدأت بالكتر ان انا افرغ الاماكن الزيادة واشيلها، وبصراحة كانت ساتيسفاينج جدا وانا شغالة فيها وناعمة قوي. بعد ما شلنا الاجزاء الزياده بدات ان انا اثبت الصلصال مره تانية علشان اتاكد ان مفيش اي حاجه خالص سايبه الغطا او بعيده عنه. هنبدا بقى دلوقتي اننا نشكل حليه الغطا، ودي سهله قوي ان انا بعمل زي سلندرز او احبال اسطوانيه بالشكل اللي انتوا شايفينه، وبعمل لها تويستنج او ان انا برولها حوالين بعض. ولازم اثبت الحرف اليمين لو انا هقص في الحرف الشمال، عشان لو في حرف مش متثبت هيبدا يفك مني. بعد كده ببدأ ان انا اثبت التويست اللي انا عملته ده على الاجناب. طبعا احنا بيكون سهل معانا اننا نفضل نشد فيه ونعجن فيه لان الصلصال دلوقتي طري جدا. ميزة الصلصال الحراري كمان اكتر من عجينة السيراميك ان انا اول ما الصلصال الحراري بيلمس بعضه بيبدأ يلزق من غير اي حاجة، فبالتالي انا ما تعبتش خالص وانا بلزق الصلصال على بعضه لانه فعليا بيلتصق تماما من اول مرة. انا هنا كنت بجرب الورق الزبده، بحاول اشوف لو في فرق هيبقى ما بين ورق الزبده وما بين الرول العادي وانا بشتغل بالنشابه، ولكن ما لاحظتش فرق كبير يعني. ولكن قلت اقول لكم برضو لو حابين ان انتوا تستخدموا ورق الزبده طبعا هيسهل شويه. بعد كده استخدمت الجزء اللي انا فردته دلوقتي علشان اعمل بيه زي دايره على البرطمان. طبعا كان صعب عليا ان انا ارسم دايره بايدي حره، او يعني بتبقى في الاول صعبه شويه، فعشان كده انا رسمتها قريبه من شكل الدايره وبدات ان انا احددها بايدي بعد كده على البرطمان نفسه لغايه ما ظبط معايا شكل الدايره. انا هنا استخدمت نفس التويست تاني علشان استخدم ثيم واحد او شكل واحد للبرطمان كله، سواء كان على البرطمان او على الغطا، فحبيت ان كلهم يبقوا شبه بعض. وفي العاده الشكل ده بيبقى حلو قوي، وبيبقى ما بين ان هو فينتج وقديم وكلاسيكي، وما بين ان هو شكله مودرن برضو ولطيف. تعالوا بقى نبدأ دلوقتي في حاجة مختلفة، واحنا هنعمل بسكوت بالشوكولاتة والكريمة. الحاجات دي بصراحة وانا بعملها بيكون شكلها مغري جدا، فاحذروا ان الحاجات دي في الاخر شكلها بيكون طبيعي، ولكن لو عندنا اطفال في البيت لازم نأكد عليهم ان كل الحاجات دي مجرد لعبة. جبت اللون البني وبدأت ان انا اطريه وافرده، واللي هعمله بعد كده ان انا هستخدم قالب على شكل بسكوت. طبعا المنتجات اللي انا بستخدمها من القوالب دي هي نفس المنتجات اللي احنا بنستخدمها للبسكوت العادي، ولكن احذروا ان الادوات دي للصلصال الحراري فقط، ما ينفعش ان احنا نستخدمها مع اي حاجة تانية. القالب ده المفروض ان العجينة بتتحط جواه وبعدين بنبدأ نضغط عليه علشان يكبسه، ولكن الصلصال الحراري صعب شوية في الكبس، عشان كده انا فردته الاول وبدأت ان انا اشكله عن طريق المكبس. برضو هيتبقى عندي الحواف لسه ما اتشالت، عشان كده لو لقيتوا قوالب معدن من اللي بيكون حروفها اصلا زي السكينه وبتقطع، ده هيكون اسهل بالنسبه لكم كتير. هبدا ان انا دلوقتي بالكتر بتاعي اشيل الحواف الزياده، وهكرر العمليه دي مرتين علشان يبقى عندي قطعتين من البسكوت، وبنفس الطريقه برضو هرجع افرغ الحواف.
جبت اللون الابيض بعد كده وبدات اطريه بنفس الطريقه وافرده عن طريق النشابه علشان اعمل بيه الكريمه. ميزه الكريمه ان انا مش هضطر افردها كتير عشان انا اصلا محتاجاها تكون تخينه شويه. وهبدا اخد نفس مقاس البسكوته بالظبط واقص عليه بالكتر مربع زي البسكوته تماما. بعد كده هجيب واحده من البسكوتات الشوكولاته اللي احنا كنا عملناهم وهحطها كأرضيه وهحط فوقيها الكريمه. وزي ما اتفقنا ان احنا اول ما بنحط الحاجة على بعض هي بتلزق لوحدها من غير اي نوع لزق خالص، ودي ميزة جميلة في الصلصال الحراري. وزي ما احنا شايفين الشكل بقى عامل زي ما يكون بسكوتة حقيقية تماما. لو احنا عايزين نثبت البسكوتة دي على البرطمان بنحط قطعة من الصلصال الحراري علشان تميله وترفعه ونقدر نثبت عليه. ما ينفعش نستخدم اي خامة تانية عشان اي حاجة هتدخل النار ممكن تتحرق. تعالوا نشوف الحاجة التانية اللي هنعملها بالصلصال الحراري من ضمن مجموعة الحلويات اللي بتتثبت على البرطمان. جبنا لونين مختلفين وهما اللبني والبامبي، والحاجة اللي احنا هنعملها بيهم دلوقتي هي اللولي بوب او المصاصة. الفكرة كلها ان احنا هنجيب 3 الوان ويستحسن ان هما يكونوا الوان زي اللي انا اخترتها، وبنرولهم وبنعملهم برضو تيوبس او سلندرز زي اللي احنا شايفينهم قدامنا دول، وبنبدأ ان احنا نجمعهم مع بعض ونعمل لهم تويستنج بنفس الطريقة. التويستنج بيكون ساتسفاينج قوي وانتوا بتعملوها، تحسوا ان انتوا مبسوطين بالشكل اللي بيطلع. بعد ما هنعمل التويستنج ده او الرول يعني حوالين بعض، هنبدأ اننا نعمل بيهم شكل المصاصة ونلفهم بطريقة حلزونية. مش لازم من اول مرة تظبط معاكم ان هي كلها تكون قد بعض في المقاسات، ولكن ان شاء الله مع الوقت وكمان يكون عندكم خلق شوية انكم تظبطوا المقاس يكون كلهم واحد. وخرمتها من تحت بخشبة، ولكن احذروا الخشب مش بيدخل الفرن فبالتالي هنشيله. دلوقتي هنعمل الماكرون بطريقة سهلة وبسيطة، وان شاء الله في اخر الفيديو هنعمله بالطريقة الاحترافية. دلوقتي هنعمله بس بالطريقة المبسطة السهلة. اول حاجة عملناها اننا اخدنا الصلصال البامبي بتاعنا وبدأنا نعمل منه كورتين الاتنين قد بعض، وكل كورة منهم بططناها وبدأنا ان احنا نخلي شكلها كأنها كده حاجة اسطوانية. هاجي بعد كده انحت الشكل ده بايدي شوية بحيث ان انا اخليه بارز لفوق، واستخدم اللون الابيض علشان اعمل الكريمه. وبرده زي ما قلنا الكريمه مش بتكون رفيعه قوي، محتاجينها انها تكون سميكه شويه. بنستخدمها بنفس المقاس او اكبر شويه، ومش لازم تكون بيرفكت قوي في الشكل لان في العاده الماكرون اصلا شكله مش بيكون بيرفكت. هنيجي بعد كده للجزء بتاع التثبيت، وشوفنا كتير لحد دلوقتي قد ايه ان الصلصال الحراري مجرد ان هو بيلامس بعضه فان هو بيتثبت كويس قوي. هنيجي بقى بفرشة السنان الخشنة، ولازم نتأكد ان هي خشنة، ونعمل ملمس او تكستشر زي اللي احنا شايفينه كده بعمله علشان يدي الشكل اللي انا بستخدمه حاجة كأن هي طبيعية، يعني كأن الماكرون اللي انا بعمله ده فعلا مخبوز وطبيعي. ويا سلام بقى لو بالملقاط كده ننتش شوية فيه علشان يبان اكتر ان هو طبيعي. تقدري من اول مره ان انت تمشي على نفس الخطوات اللي انا عملتها وان شاء الله هيظبط معاكي. الموضوع مش محتاج اي احترافيه خالص، بس امشي على الخطوات وهتنبهر ان شاء الله بالنتيجه. تعالوا بعد كده نشوف الحاجه الثالثه وهي الفراوله. والفراوله من الحاجات السهله جدا رغم ان هي بتبان ان هي صعبه، ولكن الموضوع بسيط قوي. كل اللي بنعمله ان احنا بنجيب كوره من الصلصال الاحمر وبنبدا ان احنا نعملها بشكل مخروطي من على حرف، ومن الحرف التاني بنخليها في شكل دائري او مكور. والحاجة اللي هعملها دلوقتي ان انا هجيب واحدة من الادوات المدببة اللي كنا قلنا عليها في اول الفيديو، وهبدأ اعمل بيها نقط عشوائية او اخرام كتير علشان ادي ملمس الفراولة بتاعتي. وبعد كده من فوق بعمل فتحة فيها علشان ده اللي انا هثبت فيه الجزء الاخضر. الجزء الاخضر انا هستخدمه بلاستيك، فبالتالي انا هحطه بعد ما يطلع من الفرن مش دلوقتي. يلا بينا نشوف دلوقتي المصاصة التقليدية بتاعتنا بتاعت زمان بتتعمل ازاي. سهلة جدا وبسيطة جدا. كل اللي انا عملته ان انا هجيب قطعة من الصلصال الحراري وبشكلها على شكل كورة، وبعد كده بجيب حتة صغيرة تانية من نفس اللون وببدأ ان انا ارولها كده علشان افردها بالنشابة. برضو حاجة سهلة قوي هنعملها هنا، وهي اننا بالكتر كده هنعمل زي ستريب او زي شريحة رفيعة وما تكونش سميكة وما تكونش عريضة، يا دوب بتكون حتة صغيرة قوي زي اللي احنا شايفينها دلوقتي، وبنثبتها على الدايرة بتاعتنا. وبصراحة اسهل حاجة في الصلصال ان هو شبه المغناطيس، يا دوب مجرد بيلمس بعضه بيلزق على طول. وبنعمل فتحة برضو من تحت عشان العصاية، ولكن مش بنحط حاجة. هنا انا عملت ماكرون ازرق زيادة، وحبيت بعد كده ان انا اعمل حاجة من الحلويات الشرقية. هنستخدم دلوقتي البيتي فور اللي بالفراولة.
بنعمله بطريقه بسيطه جدا، وعايزه اوريكم دلوقتي هنستخدم الالوان الباستيل في ايه. فبالتالي استخدمت اللون الابيض، وتعمدت ان احنا نجرب نلونه قدامكم، ما نستخدمش لون بيج عشان ما يبقاش متكرر. فعملنا شكلين من الدواير وركبناهم على بعض بالطريقه دي ونعمناهم، وعملت زيهم تاني اشكال صغيره. ثبتنا الماكرون علشان نشوف فاضل ايه ناقص ومحتاجين ايه تاني، ولقينا ان احنا ممكن نحط شكل واحد او اتنين بس كمان. هنجيب دلوقتي الالوان الباستيل اللي احنا بشرناها في الاول، وهستخدم منها اللون الاصفر. اللون الاصفر بيستخدم كلون اساسي عشان بس يديني شكل كأن هنا دي في عجينة. وبعدين بدأت تاني بفرشة الاسنان ان انا اكمل عشان اديله ملمس. واللون البرتقاني شوية بيديني كأن الوش متحمر او ان هو دخل الفرن. واللون البني طبعا بنستخدمه دايما على القواعد عشان ده بيبقى اكتر حاجة لونها غامق. ما تقلقوش خالص على الالوان دي لان هي مش هتروح لما يدخل الفرن. مهم جدا ان انتوا تتعلموا او تتفرجوا او تشوفوا صور كتير لمخبوزات عشان تبقوا عارفين اللون البرتقاني فين بيكون اكتر واللون البني فين بيكون اكتر، عشان لما تيجوا تنفذوا ده بنفسكم ان شاء الله تلاقوا الموضوع اسهل بكتير وبيطلع طبيعي وواقعي وشبه الحقيقة بالظبط. دلوقتي انا حطيت قطعه البيتي فور بتاعتي وبدات ارص كل الاشكال. لو في اشكال معاكم مش ثابته تقدروا ان انتوا تديلها غرزه زي كده علشان تثبت الصلصال في بعضه. وفي العاده تخلوا طبعا التلوين اخر حاجه علشان الالوان دي شويه بتصعب على الصلصال ان هو يلزق في بعضه. هنيجي للمرحله الاخيره وهي وش كده كنت بس بديه بالفرشه الاسنان علشان يبقى شكلهم طبيعي اكتر. السكر اللي انا برشه دلوقتي ده هو الالوان السوفت باستل البيضه اللي احنا استخدمناها في الاول، ومش شرط ان هي تثبت تماما لكن انا رشيته عشان يديله شكل. بعد كده بنغلفه كويس قوي الحاجه دي في ورق الفويل. لو هتستخدموا فرن البيت وده شيء انا لا انصح بيه طبعا، يفضل يكون في فرن تاني، فلازم نتاكد ان هو مغلف تماما مفيش ولا ملي يقدر يخرج اي غازات. بندخله الفرن بعد كده، ولما بنخرجه بيكون نشف بنبدا ان احنا نلونه بقى ونحط الحاجات الزياده. انا بستخدم هنا الالوان الاكريليك وتقدروا تستخدموا مونوكير لونه احمر. كل الحاجات دي افيلابل لانها لما بتنشف بتبقى شكلها حلو. دلوقتي هنبدا نستخدم ملمع الاظافر، وتقدروا طبعا تستخدموا ماده الايبوكسي ولكن انا بفضل ملمع الاظافر علشان بينشف بسرعه وكمان سهل ومتوفر وسريع وسعره مش غالي. انا استخدمت ملمع الاظافر عشان المع الحاجات اللي ممكن شكلها يحتاج تلميع بس، يعني مش ضروري ان احنا نلمع اصلا الشكل كله. لو احنا عايزين نرش تاني طبقه من السكر او الباستيل الابيض يفضل ان احنا بسرعه نرشه بعد ما استخدمنا الملمع. احنا دلوقتي تقريبا خلصنا الشكل وزي ما انتم شايفين قد ايه مغري وقد ايه شكله حلو. ممكن بقى نركب شويه حليات زي ما احنا عايزين. وطبعا ما تنسوش ان البرطمان الازاز نفسه مش بيدخل الفرن، واي حاجه عليه بتتخلع وتدخل الفرن لوحدها وبعد كده بتتركب عليه مره تانية. اكتر حاجه حلوه فيه ان هو كان سهل وبسيط وخاماته مش مكلفه، وتقدروا تجيبوا صلصال حراري بانواع مختلفه مش لازم نفس النوع اللي انا استخدمته. تقدروا تستخدموا انواع تانية لو كان سعرها احسن. وطبعا التفاصيل بيكون شكلها حلو جدا وبتكون طبيعية جدا، خصوصا لما بدأنا نستخدم فكرة الملامس او استخدام فرشة الاسنان علشان تديله شكل طبيعي اكتر. اتمنى ان انتوا تكونوا اتبسطتوا بالطريقة الاولى، ويلا بينا بسرعة نشوف المشروع التاني. المشروع التاني معانا هو مشروع الميداليات، وده من اشهر المشروعات اللي ممكن نشوفها طبعا بالصلصال الحراري. تعالوا نبدأ الاول اننا نتعرف على اجزاء الميدالية. اول حاجة عندنا هي الميدالية المعدن العادية بتاعتنا، ودي بتتباع بالقطعة او بالعشرة. بعد كده عندنا البنز الرفيع ده، وده ميزته ان هو بيكون حرفه رفيع جدا عشان نقدر نمسك بيه الحلقات. وعندنا كمان غير الحلقات الدبوس اللي انتوا شايفينه قدامكم. الفكرة كلها ان الدبوس اللي قدامكم ده بيتربط عن طريق الحلقة منه في الميدالية. اول حاجة بنعملها اننا بنفتح واحدة من الحلقات وبعد كده بنركب فيها اول حلقة في الميدالية، ومن الناحية التانية بنركب فيها الحلقة بتاعة الدبوس بالشكل اللي انتوا شايفينه. انا دلوقتي قربت لكم من الدبوس علشان تشوفوا طريقة التركيب وطريقة البنز وهو بيقفل الحلقة ازاي. بنرجع نقفل الحلقة تاني ونتأكد تماما انها اتقفلت بالشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم دلوقتي ده بالظبط عشان ما تتفكش مرة تانية. واللي بنعمله بعد كده ان الجزء بتاع الدبوس هو ده اللي بيدخل في الصلصال الحراري. الميدالية دي كلها تقدر تدخل الفرن، ولو مش حابين ان انتم تدخلوها الفرن ممكن تدخلوا الدبوس لوحده، وده شكلها النهائي. تعالوا بقى نشوف اول ميدالية معانا وهي ميدالية البسكوت، وهي سهلة قد ايه وشكلها تحفة ازاي.
بنجيب قطعة من الصلصال الحراري اللي لونه بيج، وبعد كده بنبدأ نفردها بس مش بنخليها رفيعة، وبنستخدم السكينة المشرشرة دي موجودة عندنا في البيت او تقدري تشتريها بسعر بسيط جدا جدا. بنبدأ نقطع اشكال او احجام متساوية زي اللي احنا شايفينها كده علشان نعمل قطعتين قد بعض بالظبط. والخطوة اللي بعد كده ان احنا بنجيب اللون الابيض وبنبدأ نفرده علشان نعمل بيه حشوة الكريمة، ولكن مش بنفرده قوي وبنسيب فيه شوية سمك زي ما اتفقنا ان دايما الكريمة بتكون سميكة شوية، وبنقص على حسب حجم البسكوتة. يفضل ان انتي تقصي اصغر شوية من حجم البسكوتة علشان ما يكونش الكريمة طالعة لبره وشكلها مش حلو، وطبعا الكلام ده من كل النواحي. بعد كده بنيجي نركب الكريمة، ومجرد ما بنحطها بس على اللون البيج هي بتلزق تماما وما بتتفكش بعد كده. الحاجة اللي هنعملها بقى دلوقتي اننا هنيجي ندي ملمس زي ما اتعلمنا ازاي بندي ملامس. والخطوة اللي بعدها اننا بنجيب الرأس المدبب او الكروي اللي عندنا في الادوات وبنبدأ نعمل بيه نقط علشان ندي الشكل الطبيعي او الحقيقي للبسكوتة ويبقى شكلها واقعي. الخطوة اللي بعد كده وهي اننا بنركب الميدالية بتاعتنا ونوديهم الفرن. لما بيطلع الشكل من الفرن ممكن نعمل الخطوة دي قبل او بعد. بنبدأ نلون الحواف بس بالالوان الباستيل اللي لونها بني ومش بنتقل خالص، يدوب بس بنديها شكل كأن هي متحمرة. تعالوا دلوقتي نعمل ميدالية الكيك من الصلصال الحراري. وعلى فكرة اللي انتوا شايفينها قدامكم دي معمولة بالكامل من الصلصال الحراري، وهي فعلا صغيرة جدا، وعلى قد ما شكلها باين كأنها كيك حقيقي دلوقتي هتنبهروا قد ايه الطريقة بسيطة وسهلة. اول حاجة عملتها ان انا عملت دواير قد بعض من اللون الابيض واللون البني، وتقريبا لازم يكونوا نفس السمك. بنعمل 2 من الابيض و3 من البني، وطبعا زي ما تحبوا ارتفاعها. بنعمل طبقة وطبقة ونبدأ باللون البني وبعدين الابيض والبني والابيض، واخر طبقة لازم تكون برضو من نفس اللون اللي بدأنا بيه. والخطوة اللي بعد كده ان احنا بنجيب قطعة من الصلصال لونها بني ونبدأ نفردها. مش لازم تكون سميكة خالص، المهم عندي ان هي تكون طويلة مش سميكة. فبالتالي انا هاخد مقاس بتاع سمك الكيك اللي احنا عملناه واجيب مسطرة حديد وابدأ اقص بيها الزيادات. ميزة المسطرة الحديد انها بتقص بالتساوي وبالتوازي، وهقص الزيادة واشيلها، والمسطرة كمان بتسهل عليا قوي عملية القص دي. الجزء بقى اللي احنا عملناه دلوقتي ده هنبدأ اننا نلفه حوالين الكيك بطريقة سهلة وسموث جدا جدا، وهنقص الحتة الزيادة ونبدأ ان احنا ننعم الاطراف دي. ممكن تنعميها بايدك لو ما عندكيش الادوات، وممكن انت تنعميها بالادوات السيليكون زي ما انتوا شايفين كده بالطريقة دي بالظبط. لو مشيتي على الخطوات دي ان شاء الله بضمن لك 100% باذن الله ان انت هتطلعي نفس النتيجة وكمان احسن. بالكتر دلوقتي هنبدأ نقطع حتة زي ربع كيكة كده، وما تخافيش خالص في الخطوة دي ان شاء الله مفيش اي حاجة هتبوظ منك، لان هي باذن الله مضمونة بالصلصال الحراري عكس الصلصال العادي اللي دايما بيبوظ في الحاجات اللي زي دي. هنبدأ ندي ملمس بنفس الطريقة اللي اتعودنا عليها عن طريق فرشة الأسنان الخشنة، ولكن المرة دي هنزود حاجة غير الملمس العادي، وهي ان احنا عن طريق الرأس المدورة او المدببة دي بنبدأ ندي ملمس اكتر وحفر اكتر، علشان دي اللي بتدي الواقعية لشكل الكيك الصغير ده وبيخليه فعلا كأنه مقطوعة من كيك حقيقي. الخطوة اللي بعد كده برضو ان بنكمل نفس الخطوات بالظبط على قطعة الكيك الصغيرة، وبنركز عليها قوي علشان دي اللي بتكون فوق وبتكون باينة. انا هنا محتاجتش اثبتها بطريقة اكتر من ان انا بس احط الكيك فوقيها، وعملت بنفس طريقة الفراولة اللي عملناها قبل كده. فراولة واحدة صغيرة بس انا خرمتها هنا بدبوس مش بحاجة اداة تخينة، عشان هي صغيرة قوي فمش هينفع تتخرم غير بدبوس. ثبتها برضو بنفس الطريقة بس بالكبس كده هي بتتثبت، وبعد كده ركبت الميدالية، وبجد هتستمتعوا جدا ان شاء الله وانتوا بتعملوا كل الخطوات دي. بعد الخبز بنبدأ عن طريق ملمع الأظافر ان احنا نلمع الكيك كلها ونرش بسرعة عليها الباستيل الأبيض قبل ما ينشف الملمع. كده احنا بنثبته، وده بيكون الشكل النهائي بتاعنا. والكارد اللي احنا حاطين عليها الميدالية دي ان شاء الله كمان شوية هتعرفوا بتتعمل ازاي من الألف للياء في البيت لحد الطباعة والتقطيع. تعالوا نشوف اخر ميداليه معانا وهي ميداليه الكب كيك، ودي بقى ممتعه جدا ان نستخدم فيها الاكسترودر. الاكسترودر ده بيكون عباره عن مكبس للصلصال الحراري. المكبس ده بيكون قطعه من الحديد وفيها حاجه بتلف من ورا ومعاها زي قمع فيه اشكال كتير قوي عشان الاستخدامات المختلفه. بدات اطري الصلصال واحطه جوه الاكسترودر واركب القمع اللي على شكل نجمه والف الدراع من ورا، طلع لي الشكل اللي انتوا شايفينه ده.
على فكرة دي كانت اول مرة اجرب الاكسترودر، وبجد كنت منبهرة جدا بالنتيجة. دلوقتي هنستخدم الوان اللي قدامكم، الاحمر، اللبني، الابيض والبني. وهناخد اول حاجة اللون اللبني وبدأنا نطريه بنفس الطريقة. بتهيألي خلاص عرفتوا طريقة التطرية بتبقى ازاي. وعملنا منه القاعدة بتاعة الكب كيك نفسها. القاعدة سهلة جدا، تقدروا تعملوها بنفس الطريقة، وهتشوفوا حركة ايدي بالظبط وانا بشكل القاعدة بتكون عاملة ازاي. وهي ان انا بالصباعين الصغيرين كده بنبدأ نحرك، وبعدين بالمسطرة الحديد بنبدأ نعمل شكل الكب كيك اللي هو زي ما بتدخل الفرن وتطلع بالظبط، بيكون فيها خطوط رأسية بالشكل ده، بنعملها بالمسطرة الحديد. بعد كده بنيجي نعمل دايرة بتاعة الشوكولات اللي هنحطها فوق الكب كيك، ودي ممكن تبقى بالمسطرة، ممكن تبقى بأي قطاع على شكل دايرة عندك براحتك خالص، ونحطها فوق الكب كيك بتاعتنا. وبنبدأ ان احنا نثبتها ونعمل الاطراف بتاعتها علشان تبان كأن هي حقيقية، وان هي وش الكب كيك زي ما انتوا شايفين كده. الخطوة اللي بعد كده ان انا عملت بالاكسترودر كمية كبيرة جدا من اللون الابيض، وبدأت ان انا الفه على الطبقة الشوكليت او الطبقة اللي باللون البني بالطريقة اللي انتوا شايفينها. ثبت اول قطعة بغرزة كده طريق الكتر بتاعي، وبدأت ان انا اكمل والف لغاية ما وصلت للاخر. قطعت بالكتر عشان يبقى شكلها لطيف. واخر حاجة خالص هنعملها ان شاء الله هي اننا هنحط كريزة باللون الاحمر من فوق. وطبعا دي سهلة جدا، عبارة عن قطعة من الصلصال الحراري، وهنلفها على شكل كورة، وفي الاخر هنلمعها بعد ما تطلع من الفرن عشان يبقى شكلها بيلمع زي الكريز. اخر حاجة هنعملها بعد كده هي اننا نركب الدبوس الخاص بالميدالية، ولكن المرة دي انا اتعمدت اتني الدبوس من على حرفه عن طريق المقص او البنز، علشان المرة دي الميدالية حجمها كبير وتقيلة، مش عايزة الدبوس يفك منها لو احنا استخدمناها بشكل خاطئ. فبالتالي ان انا تنيت الدبوس علشان يفضل جواها متثبت. الحاجة اللي هنعملها بعد كده هي اننا ممكن ندخلها الفرن مباشرة، او ممكن اننا نستخدم الالوان الباستيل الاول علشان نديها رشة طبقة زي السكر، وبعد كده ندخلها الفرن. موضوع الالوان الباستيل ممكن يتعمل قبل او بعد، لكن لو تلوين يفضل يبقى قبل، ولو رشة سكر يفضل ان هي تبقى بعد، علشان هنحط ملمع الاظافر الاول هو اللي هيثبت السكر. دلوقتي انا هبدأ اركب الميدالية بتاعتي، والمرة دي انا بوري لكم الطريقة ان انا اكون بركب الدبوس الاول وبعدين اركب الميدالية. ده شكلها بعد ما طلعناها من الفرن، وزي ما انتوا شايفين هي شكلها حلو قوي وبقت ناشفه. دلوقتي لو انا خبطت عليها بايدي هلاقيها عامله شبه البلاستيك كده، وبتكون حلوه قوي. يلا بينا نشوف بقى المشروع حلو قوي، وهو الحلقان او الاقراط. تعالوا بس نعملها بطريقه سيمبل جدا، وهي ان انا هجيب 3 الوان وهبدا اعمل منهم شكل الرخام. هطري كل لون لوحده الاول عشان ما ينفعش اطري الالوان كلها مع بعض، ايدي هتوجعني جدا. بعد ما اطري كل لون لوحده هبدا ان انا امزج الالوان دي كلها مع بعض بطريقه عشوائيه. الطريقه العشوائيه دي ممكن تبقى رايح جاي، في شكل كوره، في شكل رول، في اي شكل انا عايزاه، المهم ان هي تكون عشوائيه. هاخد الشكل اللي انا عملته ده وهبدا افرده. انا هنا كنت بجرب حاجه مختلفه بقى، ان انا افرد على كيس، ولكن بصراحة الموضوع كان صعب لان الصلصال كان بيلزق في الكيس. فانا لو هرشح طريقة هتكون الطريقة الاولى بتاعه ورق الزبدة، او ان انا افرد على طول على خشب او اكريليك او ازاز. قطعنا دواير بعد كده من الشكل الرخامي اللي احنا عملناه. وطبعا لو عندك قطاع على شكل دايرة الموضوع هيكون اسهل كتير، لان كان صعب عليا شوية ان انا امشي بالقطر جوه الدايرة بالظبط عشان تطلع مظبوطة، ولكن الحمد لله ان هي طلعت مظبوطة، والتانية كمان طلعت زيها. هنبدأ بقى في الخطوة دي اننا نخرم علشان نحط الدبوس بتاع الحلقة. الخرم بيكون سهل جدا عن طريق اي رسم مدببة عندنا في الادوات، وابدأ اخرم بيها واتأكد ان الخرم اللي انا عملته ده يعدي فعلا الدبوس بتاع الحلقة. بعد ما طلعناهم من الفرن هنلاحظ ان هم بقوا ناشفين زي البلاستيك. هنبدأ نجيب الدبابيس بتاعة الحلقان ونعمل الحلقة بنفس الطريقة اللي احنا عملناها في الاول، حلقة الوصل دي، ونفتحها ونحط فيها الدبوس بتاع الحلق، ومن الناحية التانية بنركبها في الحلق ونقفلها. كده بقى عندنا حلقين مدورين من الرخام. هنبدأ بقى نديهم ملمس الرخام الناعم عن طريق ملمع الأظافر الشفاف، وتقدري تستخدمي مواد تانية زي الإيبوكسي الشفاف، ولكن زي ما قلنا ان ملمع الأظافر أرخص حاجة تقدري تستخدميها لو لسه مبتدئة. بقى عندكم الشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم دلوقتي.
تعالوا نشوف المشروع الرابع، طبق الرخام، وهو حاجة سريعة كده هنعملها من نفس الرخام اللي عملناه قبل كده. طبق الرخام تقدروا تعملوا منه احجام صغيرة او احجام كبيرة. انا مبسوطة جدا ان انتم مكملين معانا الفيديو لحد دلوقتي، واتمنى فعلا تكون المشروعات اللي فاتت عجبتكم، وان شاء الله اتمنى المشروعات الجاية كمان تعجبكم. لسه في مفاجآت كتير وفي حاجات جميلة قوي ان شاء الله تعجبكم في اخر الفيديو، فاتمنى ان انتم تكملوا معانا بس وانتم مبسوطين، لان فعلا انا كل حاجة بعملها من الحاجات دي بكون مبسوطة قوي وانا بصورها وانا بسجلها، فانا اتمنى ان انتوا كمان تكونوا مبسوطين. تعالوا بقى نكمل دلوقتي الطبق الرخام بتاعنا، وهو عبارة عن نفس الرخام اللي عملناه من شوية، بس انا دلوقتي بدأت اشكله بشكل او بطريقة مختلفة. يعني ان انا بحطه على زي كوباية كده، وببدأ ان انا اعمله بشكل طبق. ليكم كامل الحرية ان انتوا تشكلوه باي طريقة انتوا عايزينها، فانا هشكله بالطريقة اللي قدامكم دي، ان انا بجيب قطعة من الصلصال او من ورق الفويل او الالومنيوم وبحطها، وببدأ احط فوقيها الصلصال بتاعي لغاية ما اوصل للشكل اللي انا عايزاه. انا هنا كنت عايزة اعمل شكل الطبق كأنه اورجانيك او طبيعي. بعد ما طلعناه في الفرن هتلاحظوا قد ايه بقى هو قوي وناشف. فانا جبت مونوكير ملون بالوان زي الذهبي والفضي، وبدات الون الاطراف. طبعا ممكن تستخدمي صبغه ملونه بتلمع زي الذهبي والوان تانية، لكن انا بالنسبه لي كان اسهل حاجه هو المونوكير الملون. ومش هننسى دور الملمع الاظافر بتاعنا اللي بيدي ملمس اللي بيلمع. المشروع الخامس بتاعنا هو مشروع توزيعات السبوع. ده الشكل اللي قدامكم ده شكل سيمبل وبسيط جدا جدا، وطبعا مش ده المقصود من توزيعات السبوع، ولكن انا كنت متعمدة بس هنا ان انا اوريكم الفكرة، واوريكم ان ممكن تعملوا بالصلصال الحراري حاجات كتير جدا، حتى التوزيعات بتاعة المناسبات والسبوع والافراح وغيرهم. كل اللي عملته هنا ان انا كنت بعمل مربعات بس بتاعة التوزيعات، ممكن تعملوهم باي حجم انتوا عايزينه. وهنا كنت عامله بالاكسترودر صلصال باللون البامبي على شكل ورده، وبدات ان انا اقطع منه ورد صغير واثبته على القاعده اللي انا كنت عاملاها. الشكل اللي قدامكم هو شكل بسيط جدا ما فيهوش اي مجهود، وانا اتعمدت ان انا ما اعملش شكل معقد عشان بس كنت عايزه اوريكم فكره التوزيعات. بعد كده بدأت ان انا بقلم ثابت اكتب كلمة الف مبروك ليلى، او اسم المولود في السبوع، او اسم العروسة والعريس، او اي حاجة انتوا حابينها. وطبعا في طرق كتير للكتابة، وبنفس الطريقة اللي فاتت برضو ان انا لمعت الحروف. التوزيعات اللي قدامكم دي مش بتكون لوحدها طبعا في السبوع، لكن هي بتكون جزء من التوزيعة، يعني بيكون معاها شوكولات ومعاها حاجات تانية. وزي ما اتفقنا ان دي حاجة بيزك جدا، تقدروا تعملوا حاجات متطورة اكتر من دي بكتير. يلا بينا نشوف بقى مشروع مغناطيس التلاجة، وده من الحاجات اللذيذة قوي. احنا خلاص دلوقتي عرفنا حاجات كتير بتتعمل ازاي، فان شاء الله مشروع مغناطيس التلاجة بالنسبة لكم هيكون سهل جدا. اول حاجة عملتها هي ان انا استخدمت قاعدة من اللون البني بالصلصال الحراري على شكل دايرة. مش لازم تكون مظبوطة قوي على مقاس الدايرة يعني، ولكن المهم انها تكون قاعدة سميكة وقوية. بعد كده استخدمت الاكسترودر بتاعنا مع اللون الابيض او اللي هو مكبس الصلصال علشان نعمل نفس الكريمة اللي عملناها قبل كده. المرة دي حبيت اعمل فكرة جديدة، ان انا قطعت الكريمة قطع صغيرة، وجيت عند الحروف وبدأت ان انا ادورها بايدي او اعمل لها رولينج كده، علشان اخلي شكلها زي ما تكون طالعة من القمع بتاع الكريمة بالظبط. وباللون الاحمر طبعا خلاص انتوا عرفتوا بنعمل الفراولة ازاي. بدأت اقطع قطع كتير واستخدم نفس الطريقة عشان اعمل بيها فراولات صغيرة كتير. برضو بنستخدم نفس الادوات، وانا هنا كنت بوريكم كل ما المقاس بيكون صغير ازاي كل ما بيكون اسهل اننا نعمل التشكيل. والادوات والمقاسات اللي احنا بنختارها على حسب كل حجم من الصلصال اللي بتستعمله. جبنا بقى الارضيه اللي احنا عملناها، وبنبدا نرص الكريمه عن طريق الغرس، لاننا لو رصينا الكريمه بس كده هي فيها فراغات كتير، فبالتالي ممكن ما تلزقش. فبدات ان انا اغرس حرف كل واحده فيهم في الارضيه عن طريق الادوات اللي انا بستخدمها في ايدي دي علشان تتثبت كويس. والحاجه اللي انا عملتها بعد كده هي ان انا هرص الفراوله جوه المساحه الفاضيه دي.
ممكن نرصها واحدة واحدة او نرميها ونرصها بشكل عشوائي، وبرضو لو لقيناها مش ثابتة ممكن ان احنا نستخدم طريقة الغرس، لكن ان شاء الله هتلاقوا الشكل كله في الاخر ثابت. شكل زي ده هنكون محتاجين فيه جدا السكر البودر، ممكن نحطه قبل وكمان بعد التلميع نحط مرة تانية بعد. اللي هنعمله بعد كده ان شاء الله اننا هندخل الشكل ده في الفرن، وبعد كده نبدأ نلمعه. لما خرجناه من الفرن بقى بالشكل ده، لا غنى عن مقوي الاظافر بتاعنا اللي بيلمع كل الاشكال. وبعدين بنبدأ مرة تانية اننا نبشر من اللون الابيض. المرة دي انا اتعمدت اوريكم لو احنا عايزين نبشر مباشرة بيكون شكلها عامل ازاي، وده زي ما انتوا شفتوا ممكن في الظهر اننا نحط مغناطيس او نحط دبل فيس على حسب اللي انتوا حابينه. بقى عندنا دلوقتي الشكل ده، وبجد على الطبيعة كان شكله حلو قوي، وان شاء الله تعملوا النتيجة دي من اول مرة. المشروع السابع وهو البوك مارك، وده حاجة سيمبل قوي هنعملها كده بس بسرعة عشان اوريكم فكرة المشروع. تقدروا تعملوا منه اشكال كتير غير شكل الكتاب، ولكن فكرة البوك مارك عموما هي فكرة اصلا مطلوبة قوي. في ناس كتير كمان عملاء بيطلبوها باشكال معينة، يعني مثلا على شكل كتاب معين او على شكل وظيفة معينة او حاجة هم عايزينها تبقى كاستمايز عشانهم. فبالتالي مش ضروري تلتزموا خالص بشكل الكتاب في البوك مارك، ممكن تعملوا حاجات كتير قوي. فكرة الكتاب سهلة قوي، وزي ما انتوا شفتوا كده ان انا عملتها يدوب في ثواني دلوقتي وانا بكلمكم. وكمان تقدروا ان انتوا تحفروا او ترسموا او تنحتوا عليهم اي شكل انتوا عايزينه. الفكرة كلها في البوك مارك هي في الدبوس اللي احنا هنثبته دلوقتي. انا شخصيا هثبت الدبوس بعد ما يطلع من الفرن، وفي ناس بتثبته قبل عادي جدا. الدبوس اللي هنستخدمه هو دبوس الورق، والتثبيت بتاعي اللي انا استخدمته كان الامير. لكن تقدروا تثبتوا الدبوس اصلا من قبل عملية الفرن عن طريق ان انتوا تحطوه ما بين صفحات الكتاب اللي هي باللون الابيض، الصلصال الحراري اللي جوه، وشكلها بيكون كيوت قوي ولطيف. يلا نشوف المشروع الثامن، الكتابة الاحترافية، ودي ناس كتير قوي فعلا بتدور عليها. ازاي نعرف نكتب كتابة تطلع شكلها احترافي وكأنها معمولة بالكمبيوتر؟ اول حاجة بنعملها ان انا عملت ارضية، خلاص مش هضيع وقتكم بقى كتير فيها. بعد كده جبت الصلصال الحراري بتاعي في المكبس، حطيت اللون البني واستخدمت العين اللي شكلها مدور بفتحة صغيرة. دي بعد ما بركبها، هي بصراحة كانت صعبة شوية في اللفة عليا لان هي كانت صغيرة قوي، ولكن دي اكتر حاجة بتخلي شكل الكتابة مظبوط، لان بيكون كلها مقاسها زي بعضه وقطر الدايرة بتاعته بيكون واحد. اللي انا عملته بعد كده ان انا كتبت كلمة الف مبروك بعد ما جربتها كذا مرة بشكل وبخط حلو، وبدأت ان انا امشي على الكتابة بتاعتي دي بالصلصال الحراري البني اللي انا عملته. على فكرة مجرد ما بس انتوا هتلمسوا بالصلصال البني ده على الارضية هو هيتثبت وهيلزق لوحده، مش محتاج منكم لزق ومش محتاج ضغط ومش محتاج اي حاجة. المهم ان انتوا تمشوا على الكلمة بالظبط وتبدأوا تقصقصوا الزيادات عن طريق الكتر الرفيع. الادوات مهمة قوي في حاجة زي كده، لان لو الكتر بتاعك مش رفيع فعليا مش هتعرفي انك تقصي الزيادات. وكمان مهم قوي انك تبدأي تصلحي اي مشاكل بتحصل واي حاجة زيادة تشيليها في ساعتها. حروف زي الميم والفه والحاجات دي هتحتاج منك شوية تمرين بسيط قوي علشان تعرفي تلفي الكلمة بأصغر وأظبط حاجة ممكنة. لو في اي مشاكل حصلت زي تنقيط او غرس تقدري ان انت تنعميه عن طريق الادوات. الادوات فكرتها ان هي زيها زي ايدك بالظبط، بتبقى ناعمة شبه الجلد ولكن بتكون صغيرة فتقدر توصل للنقط اللي صبعك ما يقدرش يوصل لها. بعد كده بنفنش الشكل وبنحط اي نقط او اي تشكيل مطلوب، وبنبدأ ان احنا نقص الزيادات. وطبعا مش هننسى ان احنا ندخل الشكل الفرن بعد كده على درجة حرارة مناسبة. اهم حاجة في الاشكال اللي زي كده هي درجة الحرارة تكون مناسبة علشان الصلصال بتاعنا ما يتحرقش. وما تنسيش كمان ان الصلصال الحراري لو اتحرق فهو مشكلة لانه بيطلع غازات سامة. الشكل النهائي للكتابة، واتمنى الطريقة تكون عجبتك. يلا نشوف المشروع التاسع وهو مشروع ألعاب الأطفال. الشكل اللي احنا هنعمله النهاردة ده شكل مشهور ومنتشر جدا، وهو الضفدع الكيوت اللطيف اللي احنا شايفينه. الشكل ده يبان صعب بس هو بصراحة سهل جدا جدا.
كل فكرته ان احنا بنجيب كور من اللون الاخضر او من اي لون انتوا عايزينه، مش شرط اللون الاخضر، لكن اللون الاخضر عشان شكله طبيعي. وبنبدأ ان احنا نحفر شكل البق وننعمه لغاية ما نوصل لشكل طبيعي. وبعدين باللون الاحمر بنعمل شكل اللسان عن طريق الكتر وعن طريق النشابة برضو، وبنشكلهم بالادوات اللي عندنا لغاية ما بنوصل لشكل اللسان الطبيعي. لو عملتي نفس الخطوات اللي انا عملتها دلوقتي دي ان شاء الله هتوصلي انك تعملي نفس النتيجة دي. انا متأكدة كمان انك هتكوني احسن مني بكتير. اهم حاجة بالنسبة لي في الالعاب بتاعت الاطفال والاشكال اللي زي كده ان المقاسات تكون مظبوطة على بعض، لان برضو لما جيت عملت اللسان وركبته في اول مرة خالص لقيته كبير جدا على الشكل، فهيحتاج منك شوية مجهود لحد ما تتعودي على المقاسات والنسب والسكيل والحاجات دي. انا هنا بدأت اثبت اللسان ده عن طريق الادوات اللي معايا، وطبعا خلاص انتوا دلوقتي فهمتوا الموضوع ماشي ازاي، وعرفتوا الادوات دي بتستخدم في ايه، وعرفتوا طريقة الكبس والحفر والحاجات اللي بنحتاج نتك عليها امتى وامتى لا، وان الصلصال بيلزق لوحده اصلا من غير مجهود. هنا كنت بتأكد من مقاسات العينين الاول قبل ما اعمل اي حاجة عشان ما اعملش غلطة في المقاس ولما اجي اركب الاقيها اصلا حجمها. باللون الاخضر بدأت اغطي العين البيضة بتاعتي واعلم على مكان النني بتاعه الاسود، لان انا ما كانش عندي صلصال حراري اسود وهو مش متوفر قوي، فمرضتش ان انا ابوظ الدنيا من دلوقتي والون باي حاجة ممكن تبوظه. فقلت ان انا هلون بمونوكير اسود لما اطلعه من الفرن بعد ما يخلص. بعد كده بدأنا ان احنا نعمل شكل الرجلين والايدين بتاع الضفدع، ولازم تكون المقاسات كلها قد بعض. شكلتهم صراحة بطريقة بسيطة جدا زي اللي انتوا شايفينها كده، وركبتهم بمنتهى السهولة عن طريق الغرس. خلاص بقى احنا اتعودنا على طريقة الغرس دي. واخر حاجة ركبتها كانت الايدين، وبرضو بنفس الطريقة بتاعة الغرس. اخر حاجة ان انا كنت بنعم الاجزاء الخشنة اللي حصلت نتيجة الغرس الكتير، ودخلت الضفدع بتاعي الفرن. لما طلعته من الفرن انا حسيت شوية زي ما يكون في اجزاء بدأت تفك، فثبتها بالامير. وبعد كده بالمونوكير الاسود بدأت ان انا الون عينه عشان تديله الشكل الطبيعي. طبعا تقدري تستخدمي اي نوع من الالوان الثابته. كان حصلت معايا مشكله هنا ان اللون الاسود نقط على بقيه الاجزاء، فاضطريت ان انا اجيب اسيتون وامسحه. لكن عموما في الاخر الشكل كان حلو. اخر حاجه هنعملها وهو التلميع بقى باللون الشفاف. وطبعا خلاص بقى انتوا عرفتوا ان كل حاجه دلوقتي بنلمعها بالمونوكير الشفاف. يلا بينا نشوف المشروع العاشر، حليات الاقلام. ودي حاجه سيمبل قوي بصراحه، مطلوبه جدا وللاسف بتتباع غاليه. لو رحتي اي مكتبه وجربتي تشتري قلم بحليه دايما هتلاقيه غالي، وانا بصراحه مش عارفه ايه السبب مع ان المكونات بتاعته بسيطه اصلا جدا. النهارده انا هعمل حاجه سريعه كده قدامكم توريكم فكره حليات الاقلام، وهي بار الشوكليت. بار الشوكليت عباره عن قطعه بس من الصلصال البني، وانا قطعته بالكتر وبدات ان انا اشكله بالمسطره الحديد. شفتوا المسطره الحديد قد ايه بتنفع حتى في التشكيل كمان، وقد ايه ان الموضوع اصلا سهل جدا اننا نعمل اشكال كتير بادوات بسيطه وخامات سعرها قليل، وتقدري ان انت تبيعي الحاجات دي بعد كده والمنتجات دي باسعار حلوه وتكسبي فيها ان شاء الله. الحاجة اللي عملتها بعد كده هو الجزء اللي هيتثبت في القلم، وده كان عبارة عن اسطوانة كده، وبدأت اخرمها بس على قد مقاس القلم واشيل الزيادات بالكتر مش اكتر من كده، وثبت الشوكليت بعد كده في الجزء ده. طبعا لو في اي بلاستيكات بتتشال قبل ما ندخل القطعة الفرن. وبالملمع الجميل بتاعنا اللي بنلمع بيه كل حاجة بدأت ان انا المع القطعة بعد ما طلعت من الفرن، ونقدر نركبها دلوقتي على القلم. انا كنت بوريكم الكونسبت والفكرة بس، لكن تقدروا تعملوا اشكال تانية طبعا كتير جدا في حليات الاقلام. يلا بينا نشوف المشروع ال11، الدبابيس الروعه اللي انتوا شايفينها دي، ودي بجد بتتباع غاليه قوي. بس المره دي احنا مش هنعمل الدبابيس بس، المره دي احنا جايين نستفيد من اكتر حاجه ممكنه، اننا كمان هنعمل كروت الدبابيس. يلا بينا في الفوتوشوب نشوف الكروت اتعملت ازاي وهتطير معاكم، فركزوا.
اول حاجه هنفتح فايل جديد في الفوتوشوب وهنختار انترناشونال بيبر A4، وبعد كده هنغير الريزوليوشن نخليها 150 ونتاكد من كل المقاسات دي مظبوطه، وهسمي الفايل بتاعي مثلا تغليف، وهنبدا ان احنا نديله الاوكي ونبدا في الملف بتاعنا. الحاجه اللي هنعملها دلوقتي هي اننا هنعمل جايدز جديده. الجايدز دي بنفس الطريقه اللي انا عملتها بالظبط، هنختارها على مسافه ال5 سم عشان يبقى مقاس الكارت 5 سم، والجايدز التانية اللي احنا هنعملها هتكون بمقاس 10 سم. مش مطلوب منكم ان انتوا تفهموا قوي احنا بنعمل ايه، قد ما مطلوب منكم ان انتوا تعملوا نفس الخطوات اللي انا عملتها دي بالظبط. بدأت ان انا احط الاول خطوط جايد لاينز كده مقاس 5 في 8 او في 10 سم حسب انا استخدمت ايه، وبعدين عملت سيلكت على الجزء ده عن طريق السلكشن تول اللي هي موجودة. وعند الالوان بدأت ان انا اعمل بالجريدينت تول الموجودة على الشمال دي اللون البامبي. اللون البامبي ده اخدته وفضلت اكرره عن طريق الت وان انا بحرك وانا بستخدمه. لو في اي حاجه تاهت منكم دلوقتي لو وقفتوا الفيديو هتقدروا ان انتوا تعملوها لوحدكم وهتشوفوا الخطوات بالظبط. بدات ان انا اكرر اللون البامبي ده، وبعد كده وقفت على كارت منهم وبدات ان انا اغير لونه عن طريق الجريدينت تول. بتاكد دايما ان انا مشغله الاوتو سيلكشن علشان لما ادوس على كارت منهم الكارت ده يتفعل. بعد كده بدأت ان انا احط كمية كبيرة من الالوان عشان يبقى عندي كروت كتيرة. والخطوة اللي بعد كده ان انا عملت حاجة اسمها لاير فاضية. لاير فاضية دي زي شريحة شفافة عشان احط عليها النص اللي هو تكست موجود على الشمال، وبدأت بعد كده ان انا اكتب بس هاند ميد with love، ودي كلمة بسيطة جدا، وعن طريق الجزء الاديتابل بتاع التكست خليت اللون ابيض، وعملت كنترول تي عشان اظبط المقاس حاجة اسمها فري ترانسفورم، واخدت نفس الشكل ده برضو بنفس الطريقة اللي فاتت عن طريق كنترول والت ان انا بكرر النصوص بتاعتي. انا عارفة ان انا سريعة جدا بس انا مش عايزة احرق لكم فيديو الصلصال الحراري كله في الكروت بس، فبالتالي اللي محتاج الكروت يقدر ان هو يبطئ الفيديو ويشوف الجزء ده عملناه ازاي ويمشي ورا الخطوات اللي انا عملتها بالظبط، ان شاء الله هيقدر يعملها. ولو حابين ان احنا ننزل لكم فيديو للكروت بس اكيد تحت امركم. بعد كده انا رحت على النت جبت صوره ترانسبيرنت شفافه PNG للشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، ولازم تتاكدوا ان الحاجات اللي تجيبوها دي فور فري. اخدتها كنترول سي يعني كوبي، وبعدين رحت الملف بتاعي خدتها كنترول في يعني بيست، وبدات ان انا احطهم في المناطق اللي انتوا شايفينها دي كده علشان دي اللي هيتحط عليها الدبوس. بدأت ان انا اغير الالوان بالطريقه بتاعه الهيو اند ساتوريشن، ودي طريقه هتلاقوها موجوده فوق. بعد كده رحت عند الاشكال اللي في الجنب واخترت شكل الدايره، وبدات ان انا اعمل دايره بيضه من غير حدود. تقدروا تعملوها بنفس الخطوات والطريقه اللي انا بعملها دلوقتي كده بالظبط. بعد كده ما اكتفيتش بالدايره البيضه بس، ولكن رحت دورت على اشكال تانية من الموجوده في الفوتوشوب، ولقيت اشكال تانية زي الورده والدب وحاجات كتير، وانا اخترت منهم شكل الورده، وبدات ان انا اوزع الاشكال اللي عندي دي على الكروت كلها. بعد كده بعد ما وزعت كل الاشكال هبدا ان انا اعمل سيف للملف بتاعي عن طريق سيف از. لازم تختاروا الفورمات بتاعتكم تكون PDF وتدوسوا على كلمه سيف، وهتدوسوا سيف از PDF اوكي واوكي على كل الحاجات التانية. نيجي لمرحله الطباعه، ودي بتتم عندك في البيت لو عندك برينتر. وانا بختار الطبعه بتاعتي عن طريق البروبرتس وبختار فوتو برينتنج، وبعد كده بختار ان الورق بتاعي يكون فوتو بيبر ولكن مط لو انا هطبع على ورق مط. طبعا لازم يكون البرينتر بتاعي هاي كواليتي، واختار المقاس A4 ودي حاجه مهمه جدا، ولازم كمان اختاره بوردرلس عشان ما يغيرليش في المقاسات. هتلاقوا دلوقتي المقاسات تقريبا 99 بوينت حاجه، بديله اوكي واروح استلم الطباعه بتاعتي. ده كان شكل الكروت بتاعتي وهي بتطبع، وانا طبعتهم على ورق كانسون تقيل، والطبعه بتاعتي تستحمل ان هي تطبع عليه، ومعظم الطبعات اللي فيها الوان بتطبع على ورق كانسون عادي جدا. اللي عملته دلوقتي ان انا بدات اقص الكروت بتاعتي، واخدت الكروت دول عشان انا هثبت عليهم الدبابيس بعد كده. على فكره جزء كبير من الماركتنج انك تصممي كروتك وحاجتك كلها بنفسك. هجيب الدبابيس بتاعتي، واول حاجه نبدا بيها دبوس الكرواسون. تقدري طبعا تستخدمي انواع مختلفه من الدبابيس، مش شرط خالص الدبابيس اللي هي بتكون قطعه واحده، لا ممكن اي شكل دبوس انت عايزاه. الكرواسون من الحاجات السهله جدا وبنعملها بنفس الطريقه اللي بنعملها بيها في الحقيقه، وهو اننا بنعمل قطع مثلثه من العجينه وبنبدا نرر لها حوالين بعض، وبعدين نلفها حوالين قلم او حوالين اي حاجه علشان تقفل مع بعضها. وبعد كده ببدا ان انا اشكل على وشها كده بالكتر بتاعي نفس شكل الكرواسون الحقيقي بالظبط. ويجي الدور دلوقتي على التكستشر بقى وفرشة السنان والتلوين والحاجات الباقية بتاعتنا الحلوة اللي خلاص اتعودنا عليها.
ومش هننسى طبعا اللون البرتقاني والبني والاصفر بتوعنا اللي دايما بيدونا ملمس المخبوزات بالظبط. هناخد بعد كده الدبوس ده وهندخله الفرن، ولو بنعمل كمية يفضل اننا ندخلهم كلهم الفرن مع بعض. حابين تركبوا الدبوس الاول طبعا هيكون احسن عشان ما نضطرش اننا نركب الدبوس بالمادة لاصقة او امير بعد كده، فبالتالي نركب الدبوس الاول عشان الدبوس عادي ممكن يدخل الفرن. بيكون شكل الدبوس بعد ما خرج، وانا هبدأ هنا ان انا المعه بنفس الطريقة. ممكن نرش عليه سكر او دقيق يعني براحتكم زي ما انتوا عايزين، ولكن المهم في الاخر ان هو يكون شكله طبيعي، يعني ما نرشش مثلا حاجة لونها احمر، لا دايما نرش ابيض. هناخد بقى الهاند ميد كارد اللي احنا عملناه ده وهنبدأ نثبت الدبوس عليه عن طريق اننا بنحفر فيه او بنخرم خرمين، وبنبدأ اننا نثبت الدبوس من الجهتين عليه بالطريقة اللي انتوا شايفينها قدامكم دي. وفي الاخر هتلاقوا شكله جميل جدا واحترافي. ولو الدبوس اللي انتوا مستخدمينه زي ده يفضل ان احنا نحط في اخره قطعة من الصلصال علشان ما يشكش حد. يلا بينا نعمل اشكال تانية من الدبابيس. وكنت انا عامله الشكل ده قبل كده بنفس الطريقه بتاعه الاكسترودر، واخترت له الكارت اللبني وبدات ان انا اثبته فيه بنفس الطريقه، وده برضو شكله النهائي. بعد كده الكيك اللي انتوا شايفينه قدامكم ده، وده برضو من الحاجات اللطيفه قوي اللي عملتها بنفس طريقه الكيك اللي عملناه قبل كده. الفكرة كلها اننا بنجيب قطعة من الصلصال البني والابيض وبنبدأ نقصها على شكل قطعة جاتو، وبعد كده بنبدأ ان احنا نعمل الملمس بتاعنا بنفس الطريقة اللي عملناها برضو قبل كده. لو انتوا فوتوا الجزء ده وما شفتوهوش ارجعوا تاني شوفوا الميدالية اللي على شكل كيك هتعجبكم جدا. وبعد كده ثبت فيها الدبوس والفراولة وبعدها دخلته الفرن. الحاجه اللي انا عملتها المره دي ان انا ما حطيتش عليه المونوكير الشفاف، حطيت مونوكير ابيض كانه كريمه لونها ابيض، وكان شكلها لطيف جدا. لو ما حبيتوش تستخدموا اللون الابيض تقدروا تستخدموا السكر او تستخدموا مونوكير احمر زي الفراوله براحتكم خالص. ونفس الكلام برضو بدات احط عليه السكر، وايه اخدت الدبوس بعد كده ثبته في كارت بلون مناسب. تعالوا بقى نشوف دبوس الفينو. دايما الناس لما بتشوف الشكل ده بتفتكر ان هو عيش حقيقي. الموضوع بسيط جدا، ان انا جبت حته لونها بيج على شكل سلندر او اسطوانه كده وبدات افتحها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده بشكل عشوائي عن طريق الكتر. واللي انا عملته دلوقتي ان انا بديله ملمس. شفتوا قد ايه الملامس بتبين الحاجه شكلها طبيعي وحلو فعلا كانها حقيقيه. الحاجه اللي انا بعملها بعد ما اديله ملمس ان انا اديته شويه لون ابيض من جوه عشان هو اصلا لونه بيج، لكن تقدروا تستخدموا صلصال ابيض من الاول. وبالكتر بدات اديله من على الوش كده شكل زي المخبوزات او زي العيش، وممكن بقى شويه الوان باستل كده زي ما اتفقنا، لون برتقاني زي التحمير، لون بني، لون ابيض زي ما تحبوا. رحت دلوقتي عشان استخدم اللون الاصفر، ومش شرط نلاقي الالوان كلها في نفس النوع، يعني اللون الاصفر اللي لقيته كان نوع مختلف وحطيته جوه على شكل قطع من الجبنه. دلوقتي بقى عندنا صلصال بالشكل ده، هبدا ان انا اثبت الدبوس وادخله الفرن. بعد ما يخرج من الفرن برضو انا اتعمدت اديله شويه تلميع كده علشان يبان كانه دبوس اكتر، وممكن نرش عليه رشه من الدقيق وممكن ما نرشش، يعني عادي زي ما انتوا حابين طبعا الشكل النهائي. وبدات اثبته على الكارت برضو بنفس الطريقه. دبوس الحرف من الحاجات السهله قوي. خلاص احنا دلوقتي عرفنا الكتابه بتتعمل ازاي. بنفس الطريقه برضو ممكن نعمل اي حرف لاي شخص احنا عايزينه. بنبدا نكتب الحرف بتاعنا ونثبت عليه الصلصال اللي عملناه بالاكسترودر، ونمشي على الحرف بالظبط علشان نطلع نفس الشكل اللي احنا كتبناه في الاول بسهوله. دبوس الحرف من الحاجات اللي ممكن نعملها الناس كتير باسماء كمان مش بحرف بس يعني. وانا ثبته هنا في الظهر عن طريق قطعه دي. بعد ما خرج الدبوس من الفرن بدات طبعا كالعاده ان انا المعه بملمع الاظافر علشان اديله شكل ولمعه، واخترت له لون كارت بنفس لون الدبوس عشان لما ثبته عليه يبقى شكله حلو. كان عندي لسه شويه فراولات متبقيين فقلت ممكن نعمل بيهم برضو دبوس.
دبوس البرجر بقى من الحاجات اللطيفه قوي وسهله جدا، مع ان شكلها يبان ان هي صعبه، بس خلاص دلوقتي انتوا عرفتوا كل التركات والحركات. تقدروا ان انتوا تقطعوا كورتين من اللون البيج، وبعدين هندوس عليهم كده بايدينا علشان نخليهم شبه العيش. بعد كده هنجيب لون البني وبرده هنعمله بنفس الطريقه، ونبدا نثبتهم كلهم في بعض. وممكن نجيب كمان اللون الاصفر ونبدا نعمل بيه شكل الشيدر تشيز بتاعنا بنفس الطريقه، ان احنا بنحطها بس كده من فوق وبنثبت عليها العيش التاني. وانا بعمله فعلا كنت حاسه كانه ساندوتش برجر بجد. هنبدا نديله ملمس بعد كده، زي ما خلاص اتعودنا وعرفنا الملامس بتتعمل ازاي، بنفس الطريقه اللي كنا بنعملها علشان نخلي العيش شكله حقيقي. ومش هننسى الالوان الباستيل الجميله بتاعتنا اللي بتدي الملمس والشكل الحقيقي. الشكل اللي انتوا شايفينه قدامكم ده دخله الفرن بعد كده ونركب فيه الدبوس. دلوقتي انا ثبته على الكروت الجميله بتاعتنا وده شكله. اتمنى ان انتوا تكونوا اتبسطتوا بالفقره بتاعه الدبابيس دي، لانها من المشروعات اللي قليل جدا حد بيشرحها وبيشرح الكروت اتعملت ازاي. انا عارفه ان انا الكروت شرحتها بسرعه، بس انا مش عايزه اضيع لكم الفيديو كله في الكروت. لو حابين نعمل فيديو تاني للكروت بعد كده اكتبوا لنا في الكومنتات، عشان ان شاء الله نشرح لكم بالتفصيل بنعمل الكروت ازاي. يلا بينا نشوف المشروع ال 12 مج الصلصال الحراري اللي كل الناس بتدور عليه. تعالوا نعمله النهارده بطريقه سهله جدا جدا. اول حاجه عشان نعمل العروسه اللي بتحط على المج، بنجيب قطعه من الصلصال اللي لونها بيج وبنبدا نثبتها على المج. وفي الاخر بعد ما نخلص خالص اصلا ممكن ان احنا نفك الشكل ده بالكامل بعد ما يستوي ونرجع نلزقه تاني. بعد كده انا عملت قطعه من اللون الاصفر وثبتها، وممكن تختاروا اي لون طبعا انتوا عايزينه. وبدات ان انا انحتها بالادوات اللي عندي او انحتها بايدي، الموضوع مش هيكون صعب. باللون البني بقى سواء عن طريق الاكسترودر او عن طريق الايد عادي، الموضوع مش هيفرق خالص، لان ده هنعمل بيه الشعر، والشعر بيكون كده كده اصلا مش متساوي. فتقدروا ان انتوا تعملوا الشعر وتثبتوه ويكون القطع اطوالها متساويه حتى لو سمكها مش متساوي. بدات هنا اعمل الشعر واثبته بايدي، وان انا اقصه بالكتر علشان اشوف الاطوال المناسبه. زي ما انتم شايفين الموضوع سهل جدا. وعلى فكره الموضوع مش سهل عشان هو في الفيديو، لان ناس كتير قوي بتتخيل ان انا الحاجه لما بتتعمل في فيديو بتكون اسهل لان اللي بيعملها متمرس فيها. بس فعلا انا بعملها قدامكم في حاجات انا اصلا كنت لسه بجربها لاول مره زيكم، والحمد لله الطريقه ظبطت معايا مباشره. فبجد امشوا على الطريقه اللي انا عملتها دي، لان هي خلاصه حاجات كتير قوي لغايه ما وصلت ان بتكون الطريقه دي اسهل حاجه وافضل حاجه تطلع منتج بالشكل المتقن ده. تعالوا دلوقتي نكمل ونعمل الطاقيه والملابس بتاعتها. الطاقيه انا بدات اعملها بطريقه الرولينج اللي احنا عملناها قبل كده برضو في حلويات وفي حاجات تانية، وبدات ان انا اعمل طبقات فوق بعض. تقدري تبداي ان انتي تجربي بنفس شكل العروسه اللي انا عملتها بالظبط. الشكل ده انا اخترعته وانا بعمله كده، ولكن بصراحه كان سهل قوي بالنسبه لي في الشغل. فتقدري تبداي انك تتمرني بيه، وفي الاخر لو الشكل ما عجبكيش تقدري انك تفكيه وتستخدمي الصلصال ده مره تانية. وعلى فكره الصلصال الحراري من الحاجات السهله ان انتي تفكيها وتعيدي تدويرها مره تانية قبل ما يدخل الفرن. بدأت ان انا اركب الايد، وعادي لو حصلت معاكي اخطاء من اول مرة الموضوع بسيط، ممكن ان انتي تصلحيه بعد كده ان شاء الله. انا هنا كنت بحاول ان انا اعمل لها شكل فستان مختلف، كنت عايزة شكله يبان قطيفة. فتعالوا كده نجرب ان احنا لو عايزين الشكل يبان قطيفة ممكن نعمل ايه. بدأت اثبت الفستان بتاعها، وبدأت ان انا اعمل له شكل زي القماش كده عن طريق ان انا بنحته على قلم او حاجة. وبدأت كمان ان انا اثبت الحمالات بتاعة الفستان. طبعا استخدمت الكتر كتير في المرحلة دي علشان احتجت اشيل اجزاء كتير واحط واضيف اجزاء، فلازم كتر الرفيع ده هيساعدك كتير قوي. كنت عايزة اعمل شكل القطيفة باللون الاحمر. بدأت ان انا ابشر الوان باستيل لونها احمر والون بيها الابيض بتاعي لغاية ما غطيته تماما. هتبدأوا تلاحظوا دلوقتي ان بدأ يظهر ملمس كده كأنه قطيفة. وبنفس اللون الاحمر برضو بدأت اعمل لها ميك اب بسيط قوي، واحفر لها عين وبق بس كده صغيرين علشان يبقى شكلها كيوت. اللون الاحمر بتاع الجيبة شبه القطيفة بالظبط، وكل ما نبعد بالكاميرا هنلاحظ فعلا قد ايه شكله باين طبيعي زي القماش.
بعد ما المج يطلع من الفرن مش هنلاحظ اي تغيير حصل فيه، ولكن هنلاقيه بقى ناشف وقوي. تقدروا تفكوا العروسة دي لو مش ثابتة كويس وتثبتوها بالامير، وتقدروا تعملوا اي شكل انتوا عايزينه طبعا. اخر حاجة معانا وهي اشكال اضافية بالصلصال الحراري، شوية حاجات حلوة كده. تعالوا نشوف بقى الاحترافية دي بتتعمل ازاي. اول شكل معانا وهو شكل البسكوت اللي انتوا شايفينه قدامكم ده. ازاي طلع كده؟ فاكرين البسكوت اللي عملناه قبل كده؟ هنعمل نفس الخطوات دي، بس المرة دي هنستخدم حجم اكبر بنفس السكينة اللي عملناها، لكن المرة دي عشان الحجم كبير هنقدر اننا نتحكم اكتر في الملمس والتشكيل بتاعه عشان يبان احترافي كأنه بسكوت حقيقي بالظبط. فالمرة دي هستخدم الالوان الباستيل نفسها اللي احنا استخدمناها قبل كده، ولكن بشكل دقيق قوي، ان انا همشي على الحواف والحروف بتاعته زي الطبيعي والحقيقي بالظبط وبيكون متحمر. يفضل ان انتي في مرحلة زي كده خلاص انتي بقيتي محترفة، انك تشوفي قدامك صورة حقيقية فعلا لشكل البسكوت بيبقى عامل ازاي وهو طالع من الفرن، عشان تقلديها وتعملي زيها بالظبط في اللون والملمس. بعد الخبز بيكون ده الشكل النهائي معانا، مش هتعرفي تفرقيه عن البسكوت الحقيقي. يلا بينا نشوف الشكل التاني وهو التوينكز الاحترافي. وده بصراحة من الحاجات اللذيذة قوي اللي عملتها، لانه بجد بعد ما خلصته كنت حاسة ان هو توينكز صغير. جبت اللون البيج وطريته وعملت منه قطعة صغيرة اللي انتوا شايفينها بنفس الطريقة دي. قطعت الحرف بتاعها وبدأت ان انا انعم الحرف عشان يبان بنفس شكل التوينكز. ممكن تحطي قدامك قطعة من التوينكز عشان تشوفي شكلها الحقيقي بيكون عامل ازاي. بدأت افرغ الجزء اللي قدام علشان احط فيه الكريمة اللي لونها ابيض. وطبعا مش هننسى اننا مش هينفع نحط اللون الابيض كده بس ونسكت. بدأنا ان احنا نعمل الملمس بتاعنا ونيجي عند الكريمة ونستخدم ملقط ونبدأ ننتش شوية في الكريمة بحيث انها تبان كأنها كريمة حقيقية. استخدمت المقص واستخدمت الملقاط واستخدمت ادوات كتير قوي عشان ابين شكلها حقيقي فعلا. وطبعا ما تنسوش ادوات التنقيط بتاعتنا، لان دي اكتر حاجة بتبين ملمس الكيك كأنه حقيقي. بالفرشة الاسنان بتاعتنا وبدأت ان انا اعمل ملمس لكل قطعة الكيك من بره. وطبعا الخطوة اللي عليها الدور هي اهم خطوة فيهم اللي بتدي فعلا الشكل الحقيقي للتوينكز بتاعنا. تعالوا نشوف بقى ازاي عن طريق الالوان الباستل قدرنا اننا نحول الشكل ده لشكل التوينكز الحقيقي. المرة دي هنستخدم اللون البرتقاني ولازم نغطي كل الشكل دلوقتي عن طريق فرشة ناعمة. الفرشة الناعمة دي بنسميها فرشة الالوان المائية، ونبدأ ان احنا نغطي الشكل بالكامل باللون البرتقاني. وطبعا هتحتاج مننا كمية كبيرة من اللون، ولكن مهم عندي الشكل النهائي يكون زي ما انا عاملاه كده بالظبط. بعد ما دخلناه الفرن، لو عايزين تشوفوا التفاصيل بجد ركزوا في الفيديو وشوفوا قد ايه شكله باين كأنه حقيقي وطبيعي. يلا بينا نشوف بقى الماكرون الاحترافي. المرة دي هنستخدم طريقة اصعب شوية من الطريقة اللي استخدمناها المرة اللي فاتت، علشان لو عايزين نعمل الماكرون لوحده كأنه ميدالية او كأنه هنستخدمه. طبعا هو نفس الاكسترودر بتاعنا وده لا غنى عنه، عشان كده بنصحكم جدا ان انتوا تجيبوا الاكسترودر من البداية، وكمان النشابة الاكريليك والكتر الرفيع. اما ادوات ان شاء الله هتحتاجوه. بدأت ان انا اعمل نفس الطريقة بتاعة الماكرون اللي عملناه المرة اللي فاتت، ولكن ده كان حجمه اكبر شوية. كده عملت رول حبل كده زي الشكل ده، وبدأت ان انا الفه حوالين قطعة الماكرون بالطريقة اللي انتوا شايفينها قدامكم. دي اهم حاجة لاننا هنعمل الملمس كله اصلا او معظمه في الجزء اللي احنا ضفناه وركبناه. واستخدمت نفس اللي احنا عملناه قبل كده بالاكسترودر، بس المرة دي عملت له تويستنج خليته مبروم. ده كده الشكل النهائي بتاعه. وطبعا مش هننسى ان احنا نبشر اللون الابيض زي ما يكون سكر او دقيق، علشان ده بيدي ملمس احترافي جدا للماكرون او لاي حاجة كمان عموما. النهائي للماكرون، وده هنلاحظ ان شكله احلى بكتير من اللي عملناه في الاول. دول طريقتين مختلفتين، بس ما كانش ينفع اننا نبدأ بالطريقة دي على طول واحنا لسه اصلا ما استخدمناش الاكسترودر في الاول. يلا بقى نشوف بعد كده الكيك الكريمة المشهور جدا ده بيتعمل ازاي، وده هتلاقوا شكله مختلف شوية عن الحاجات اللي عملناها قبل كده. بنجيب قطعة من الصلصال اللي لونه بني وبنبدأ ان احنا نفردها عشان نعمل بيها الوش شبه شوية اللي عملناها في الكب كيك في الاول، بس المرة دي هنخليها اكبر شوية. بعد كده بنجيب قطعة من اللون البني، بس المرة دي بتكون كبيرة، وبنبدأ نشكلها بنفس الطريقة اللي انا بشكل بيها بايدي دي كده بالظبط.
وبنقص منها حته كانها حته مقطوعه عشان نثبت من جواها الكريمه. فاكرين التوينكس عملنا فيه ايه لما شلنا بالملقاط جزء من النص علشان نحط فيه الكريمه؟ هنيجي هنا بنفس الطريقه، هنشيل بالكتر او بالملقاط جزء من النص عشان نثبت فيه الكريمه بتاعتنا اللي لونها ابيض، وبنثبتها عن طريق الغرس او عن طريق اي حاجه تحبين تثبتوا بيها. وهنيجي بنفس الطريقه اللي عملناها بتاعه الكريمه اللي كانت في التوينكس، ان احنا هنبدأ ندي ملمس وهنبدأ نعمل نتش عن طريق المقصة او عن طريق الملقاط علشان نخلي شكلها كأن هي طبيعية. مش شرط تظبط من اول مرة، بس لو مشيتي على الطريقة دي ان شاء الله هتظبط معاكي، وكمان هتتفاجئي قد ايه ان انت بنفسك قدرتي تطلعي حاجة احترافية بالشكل ده. وطبعا هنبدأ اننا ندي في كله ملمس ونعمل تنقيط كتير قوي قوي قوي، لان الكيك اللي بالشوكولاتة ده بيكون شكله مختلف وكمان حجمه بيكون كبير، فهنفضل ندي في كمية ملامس كبيرة وتنقيط كتير قوي علشان نديله شكل الكيك الحقيقي ونوصل للتكستشر ده. هنيجي بعد كده هنقطع الدايرة اللي فوق دي مقاسها بالظبط على حسب هي مقاسها ايه، وهنبدأ ان احنا ننعمها ونثبتها بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي لغاية ما نوصل لشكل مرضي. مفيش حاجة معينة محتاجين نوصلها طبعا غير ان الشكل يكون زي الحقيقي بالظبط. بعد كده هنيجي نعمل كريمة باللون الابيض والاكسترودر. بصراحة دي كانت صعبة شوية عشان رفيعة قوي، الاكسترودر كان جامد على ايدي، بس مش محتاجين منها كتير اكتر من الحبة دول بس، وان انتوا تشكلوهم بالطريقة دي. ويلا ندخله الفرن. بعد ما يطلع من الفرن هنبدأ اننا نلمع الوش، ولازم نلمع الوش كويس قوي عشان هو ده اللي بيدي الفرق ما بين الوش والكيك، وده بيكون الشكل النهائي. اتمنى ان انتوا تكونوا اتبسطتوا بالفيديو واستمتعتوا بيه، بجد انا كنت مبسوطه جدا في كل قطعه منهم وانا بعملها. لو لسه عندكم اسئله في اي حاجه من اللي عملناها ايا كانت هستناها في التعليقات. وحقيقي انا اتبسطت قوي ان انتوا وصلتوا لحد هنا في الفيديو. اتمنى ان شاء الله ان الفيديوهات الجايه كمان تعجبكم، لسه عندنا افكار تانية كتير. لو لسه ما تعرفوش احنا مين، اتمنى ان انتوا ترجعوا للفيديوهات اللي فاتت عشان تتعرفوا علينا. احنا متخصصين في اننا نسهل الصناعات الصغيره وخطوط الانتاج المنزليه. اللي فات ده كان فيديو واحد بس، ان شاء الله لسه جايه افكار تانية كتير قوي قوي. اتمنى ان انتوا تدعمونا باللايك والشير والسبسكرايب، ان شاء الله يكون في افكار تانية احلى واكبر ومشروعات من البيت وخطوط انتاج كامله اضخم كتير. مرينا باوقات صعبه كتير فعلا، كان منها وقت حلو وكان منها وقت قاسي جدا عشان نقدر نخرج لكم الفيديوهات بالشكل والصوره والجوده اللي انتوا شايفينها. نتمنى تدعمونا باللايك والشير عشان نقدر نستمر، لان فعلا من غير دعمكم احنا مش هنقدر نكمل اطلاقا. شكرا لكم ونورتونا، ومستنيينكم ان شاء الله في الحلقات الجايه.